الامارات يا صاحبي انضمت لقوات المهام المشتركه 153، والقوات دي مهمتها ان هي تحافظ على امن وامان الحدود بتاعه البحر الاحمر. هتيجي تقول لي طب ايه اللي دخل الامارات في البحر الاحمر؟ ايه اللي جاب الشامي على المغربي؟ هقول لك بكل بساطه، لان عندك في مصالح كبيره جدا للامارات في البحر الاحمر، زي موضوع الميناء اللي الامارات عايزه تعملها في البحر الاحمر باتفاقيه مع السودان. لان عندك الامارات بتعمل اتفاقيه مع السودان في ان هي تبني ميناء في البحر الاحمر بقيمه 6 مليار دولار. ده غير كمان ان البحر الاحمر مهم جدا للامارات بسبب موضوع ايران والحوثيين، لان عندك ايران بتدي للحوثيين البيو بيو، اكيد انت فاهمني، وبتهربها عن طريق البحر الاحمر، وساعتها الحوثيين بيستعملوا الحاجات دي في ان هم يضربوا الامارات والسعوديه.